الرحيم. اخواني اخواتي الاعزاء، اللحم الطرقات ديالو هانتوما كنقطعوا هاد الفوقانيه، تنقطعوا هكا على 4 وكنشدوا الملحه، كنخشيو هكا الملحه فيه كنسدو بحال هكا ونحطوه في القراعي. هانتوما انا دابا راه باش اختصرت عليكم، هانتوما راه طلق الماء ديالو، هانتوما شوفوا الماء ديالو طلقوا. يمكن لكم ديروه في قرعه الزاج، يمكن في بلاستيكه. هانتوما هذا درتو البارح، هانتوما دغيا طلق وكتبقاو طيبوا به عادي، كتبقاو هكا تعمروا كل وحده بوحديها بحال البلدي بحال الرومي بحال كلشي بحال كتقطعوه هكا على 4 باش دغيا كيطيب. كتحلوه بحال هكا، تهزوا الملحه وديروا هاد القداد. هاد الملحه هي اللي كتطلق الماء ديالو. كتبقاو ديروا وحده كديروا في قراعي اما دجاج اما ديال البلاستيك، وحده فوق وحده فوق وحده كتسالوا، ما ديروا لا ما لا والو، هو راه كيطلق الماء ديالو. هانتوما الماء ديالو هذا دابا يلاه دي شي 5 ايام باش درتو. هانتوما الماء ديالو راه كيطلق الماء ديالو وتبقاو طيبوا به عادي. الا شفتوا هذا الفيديو هذا راه كنت دايره شي 3 سنين هادي ودار اقبال ان شاء الله. وانا عاودت لكم عاوتاني الفيديو، كل مره غنبقى ندير لكم حاجه في شكل وبصحه والراحه. وما تنساوش اللايك والجرس، وشكرا.